صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد انا وماما. Bonjour. يسعد صباحكم. حبيت اشارككم اليوم الفيديو، ما في وصفات وما في طبخ ولا حلويات. Break اليوم. اليوم break وراح اقضي معكم يوم كامل لاول مرة برا البيت. وهلا رح اورجيكم المكان اللي انا فيه. برجع. اذا كنتوا جداد على القناة ما تنسوا تحطوا لي like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. دعموا لي اياها لساره مشان كمان ماما تنزل لكم وصفات كتير طيبة. بحبكم كتير، تابعوا معي للفيديو حتى تشوفوا. شجعوني الي كمان، مو بس لساره. ايوه كمان تعذب واشتغل ولو حنزل لكم وصفات طيبة. وهي المكان يلي نحن فيه. شوفوا الخضار، بس كتير الشمس قوية. صراحة كنت حابة أصور أبكر من هيك، بس للأسف ما مشي الحال. وهي الورود هون كتير حلوين. وهيك صباح ولا أحلى. المساء بعد ما خلصنا سباحة واحترقنا بالشمس وغابت الشمس طبعا. هلا عم صوركم والدنيا صارت ليل. كمان حبيت اورجيكم هذا المنظر. ما تنسوا اذا كنتوا جداد على القناة تحطوا لي like وتشتركوا وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وصفاتي ووصفات ماما الطيبين وتحدياتي انا وعلوشة. يلي كمان جديد على القناة وما بيعرف مين علوشة، شوفوا اول كم فيديو بتعرفوا مين. بحبكم كتير، ان شاء الله تكونوا حبيتوا هذا الفيديو. بحبكم كتير كتير كتير. Bye bye.